السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني والأخوات طلاب والطالبات، مرحبا بكم من جديد. إذا في آخر مرة في آخر فيديو توقفنا في لي طونتيم أوردينير. إذا اللي هو أول مرة يعني كيشوف معنا الشرح ديال لي غيانتيغاسيون لي ديدكسيون يرجع لا فيديو الأولى باش يتبع معنا، يعني يتبع معنا من الأول. دونك لي طونتيم أوردينير هما يعني اشنو هما لي طونتيم أوردينير؟ هما واحد لابار من الكابيتال من لو ريزولتا ديال ليكزارسيس اللي كتعطى خصيصا الناس اللي ساهموا في التسيير ديال لونتربريز، يعني الناس اللي ساهموا في تحقيق داك لي ريزولتا. داكوغ. اذا ملي كيتكلتو ليكزارسيس يعني كاع لي زاسوسي كيديروا واحد الجمع العام. داك الجمع العام اشنو كيتقرر فيه فاش غادي يوظفوا لو ريزولتا تاعهم، يعني يتفقوا على لي ديفيدون، يتفقوا على لو ريزيرف ليغال، يتفقوا على لو روبو نوفو. داكوغ. اذا كيقرروا داك لي ريزولتا فاش غادي يفرقوه، وقبل ما يفرقوا لي ديفيدون ما يقرروا كيفاش غادي يعني لي ديفيدون اللي غادي يفرقوا، خاصهم واحد البورسونتاج اللي كيتفقوا عليه خاصو يعني يتعطى للناس اللي كيجيريو، يعني كيتفقوا على البورسونتاج كيتعطاو الناس اللي كيجريو. هاد الناس اللي كيجريو يقدر مثلا يكونوا لي زاسوسيينيت هما بنفسهم، ولا يكون يعني ان كادغ يعني وخدام فقط في لونتربريز بحال اي واحد اخر، يعني ماشي بالضبط خصو يكون اسوسي. داكوغ. اذا بحال اللي كيجازيهم على حسن التسيير ديال لاسوسيتي، وانه يعني الفضل هاد الريزولتا اللي يحققوا، يعني الفضل كيرجع لدوك الناس اللي كيجيريو. دونك هذا هو لو طونتيم اوردينير. وفي لي ديكزارسيس حنا ملي كنلقاو لي طونتيم اوردينير كيقول لك ني با ديديكتيبل. علاش؟ لانهم كيتعتبروا بحال لي ديفيدون. دونك لي طاف هاد الحاجه تقول لك لي طونتيم اوردينير ne sont pas déductibles. Donc خاصنا نديروا لهم réintégration. ندوزو لي زاموند اي لي بيناليتي اي ماجوراسيون. هما دوك الغرامات اللي كيديروا مثلا بحال الغوطار ديال البيمون، بحال ديال الضو مثلا، ديال ما كتكونوا هاد كدير الغوطار، ولا ديال التيفيا مثلا شي واحد تعطل ما خلص التيفيا في الوقت تاعها، ولا تعطل يعني ما خلص لي زاكونت ديال ليس ما خلصهم في الوقت، تكون واحد الماجوراسيون ولا واحد البيناليتي، ولا دار شي فوت طريق مثلا، دار شي صايق مثلا الطوموبيل يعني في الخدمه هكا، يعني في الوقت ديال الخدمه مثلا خارج ودار شي فوت في الطريق، يعني يعطاه يعطاوه يعني شي غرامه ولا شي غرامه ماليه، وجاب داك الشيء، داك الغرامه بغا يدخلها في لي شارج. نو هذا الشيء يعني هذا خطا، لانه ني با ديديكتيبل. ندوزو لي ريغلومون. Les règlements, 50% de règlements en espèces de dépenses d'où le montant est supérieur de 10 000 dirhams. Les ventes, les achats, les كديرهم l'entreprise خاص les factures, la facture, il a درت شي achat و la facture فيها أكثر من 10 000 درهم خاص ما تخلصهاش اون اسبيس، خاصها تخلصها عن طريق لا بنك فيرمون بونكير، ولا دير واحد يعني تخلصها عن طريق ان شيك ولا ان في. دونك خاص هذا الريغلومون هذا ما يكونش اون اسبيس. داكوغ. وكذلك بالنسبه لي فونت اللي كديرها كما كتشوفوا هنا 6% دو ريغلومون اون اسبيس دي فونت دون لو مونطون اي سوبيريور دو 20 000 درهم. يجاب الله لونتربريز باعت شي حاجه للكليون تاعها وقبلات منه الخلاص بواحد المبلغ اللي هو اكثر من 20,000 درهم اون سبيس، يعني شدت 20,000 درهم اون سبيس من عند الكليون تاعها. فبحال قلتي في هذه الحاله يعني ليطا كتعاقبها يعني بواحد 6% ديال لي شارج غادي تحيدوا ليها. كيفاش كنحسبوها؟ يعني عندنا واحد المثال هنا باش نفهموا مزيان. ندير المثال ديال لاشانا. واحد لونتربريز الى ريغلي اون اسبيس اون فاكتور دي فري جينيرو مونطون دو 15,000 درهم. دونك كما كتشوفوا هنا عندنا 15,000 درهم. دونك فات 10,000 درهم. اش كنديرو؟ كناخذوها 15,000 درهم، 15,000 درهم كنضربوها في 50% ولا كنقسموها على جوج. دونك هاد 750 درهم اللي عطاتنا خاصنا نديرو ليها ريانتيغاسيون، يعني كنقصوها من لي شارج. وكذلك بالنسبه لي فونت عندنا واحد المثال هنا. الى اكسبتي ان ريغلومون دو سي فونت اون اسبيس دو 25,000 درهم.
دونك اش كنديرو كناخدو هاد 25000 درهم كنضربوها في 6% اللي كتعطينا 1500 درهم. هاد 1500 درهم كنحطوها كنديرو لها ريانتيغاسيون، يعني كنعاود نقصوها من كنقصوها من لي شارج، يعني كنحطوها في لا كولون ديال لي ريانتيغاسيون. داكور. دابا غادي ندوزو لي زانتيغي بور لو كونط اسوسيي. لو كونط اسوسيي مثلا كيكون شي اسوسيي في لونتربريز كيحط واحد المبلغ مالي، داكور، بغرض انه داك المبلغ المالي اللي كيستمروا مع لا سوسيتي خص ياخذ عليها لي زانتيغي، ياخذ عليهم فوائد. ولكن كيكون مشروط باش هذا الشخص هذا، يعني باش لونتربريز يعني تحسب هاد لي زانتيغي في لي شارج، لانه لي زانتيغي اللي كتعطيهم راه كتحطهم يعني كيدخلوا في لا كلاس 6 في لي شارج فينونسيير، كتحطهم في لي شارج باش يعني باش يكون عندها الحق تحسب هاد لي شارج هادو. كاين 3 ديال لي كونديسيون. هاد لي كونديسيون هما انه لو كابيتال سوسيال خصو يكون توتالمون ليبري. الا جاب الله سي لو كابيتال سوسيال نون توتالمون ليبري، دونك خاص هاد المونطون هذا نديرو ليه لا ريانتيغاسيون. داكور. ساشون كو هاد لا كونديسيون الاولى ما تحققاتش، مثلا حقاش هاد لي كونديسيون هادو ديالاش هادو هاد لي كونديسيون كيقول لك الا جاب الله غير واحد فيهم تحقق، الا تحقق واحد الكونديسيون من هاد الثلاثه خاص المونطون دير ليه الريانتيغاسيون. الا جاب الله ما تحقق الشرط الاول، هنا قال لك لو كابيتال سوسيال نون توتالمون ليبري، الا جاب الله كان توتالمون ليبري كندوزو للكونديسيون الثانيه اللي هي مونطون دي زافونس سوبيريور دو كابيتال سوسيال، يعني المونطون اللي عطاه هو ديال لافونس، المونطون اللي حطوه هو في لا سوسيتي باش ياخذ عليه لي زانديري خصو ما يكونش كبر من الكابيتال سوسيال. الا جاب الله هاد الكونديسيون الثانيه ما تحققاتش، يعني انه هو حط واحد المونطون اللي قل من الكابيتال سوسيال، كندوزو الكونديسيون الثالثه اللي هو لو طو ابليكي سوبيريور لو طو اوتوريزي، وانه داك لو طو ديال لي زانتيغي اللي غادي نعطيوه خص يكون يعني خصو ما يكونش اكثر من لو طو اوتوريزي من ليطا. داكور. الا جاب الله هذا الشرط كذلك ما تحققش، يعني لو طو ابليكي انفيريور دو لو طو اوتوريزي، يعني في هذه الحاله هاد لي كونديسيون كلهم ما تحققوش، يعني لونتربريز في هذه الحاله ولا لا سوسيتي في هذه الحاله عندها الحق انها تدخل لي زانتيغي في لي شارج. نعطيو كاين واحد المثال اللي حطيت فيه كاع على حالات اللي كيكونوا في هاد لي زانتيغي دو كونط اسوسيي. هنا الكال الاول هو انه لي زانتيغي دو كونط اسوسيي كريديتي دو 500,000 dirhams rémunéré au-dessus de 800 le taux autorisé par la loi I2 يعني 10%. capital ديال هاد لا سوسيتي هو 2 مليون دو درهم ليبري دو 50%. في هاد الحاله يعني عندنا اول حاجه كنشوفوا فيها يعني في لي زيكزارسيس، اول حاجه كنشوفوا واش لو كابيتال اي توتالمون ليبري. كما كتشوفوا هنا في هذه الحاله هذه عندنا لو كابيتال هو 2 مليون دو درهم، ولكن ليبري دو 50%، يعني ماشي يعني نون ليبري توتالمون، يعني بطريقه اخرى وانه لي زاسوسيي باقي كل واحد فيهم ما حطش داك لابار اللي مكلف بها انه يدخل فيها في هاد لا سوسيتي. هاد لو كابيتال باقي لي زاسوسيي ما حطوا كاع داكشي اللي هما مكلفين به ديال الفلوس سواء نيميرير سواء ناتور. داكوغ. اذا اول حاجه كنشوف فيها واش لو كابيتال اي توتالمون ليبري ولا لا. الا كان نون توتالمون ليبري فديريكتومون يعني مابقاش كتشوف شي حاجه اخرى، كتمشي ديريكتومون كتاخذ داك لي زانتيغي اللي خدا كدير لهم الانتيغراسيون. فهاد الحاله حنا اش غنديرو؟ غادي نمشيو توتالمون اون فوا كتشوف بلي لو كابيتال نون توتالمون ليبري، يعني كيقول لك ليبري سولمون دو 50%، كتمشي ديريكتومون كتاخذ داك المونطون ديال 500,000 درهم ديال اللي دخل به هذاك لاسوسي، كتضربوا في داك لوطو اللي عطاوه هما ديال 8%. داكوغ. كما كنشوفوا هنا هو الحل. داك كناخذوا
500000 درهم كنضربها في 100 كتعطينا 40000 درهم. دونك هاد 40000 درهم خاص نديرو لها ريانتيغراسيون، يعني لا سوسيتي ما عندوش الحق تدخلهم كوم شارج. فالكا الثانيه لو كا دوزيام كا ان هنا لي زانتيغي دو كونت كورونت اسوسي كريتي دو 2,500,000 dirhams rémunéré de taux 8%. Le taux autorisé par la loi est de 10%. فهاد الحالة عندنا لو كابيتال هو 2,000,000 درهم توتالمون ليبري. داكوغ، إذا هنا في هاد الحالة الشرط الأول تحقق، عندنا لو كابيتال اي توتالمون ليبري. اش غنديرو؟ كندوزو لا كونديسيون الثانية. لا كونديسيون التالية اللي هي أنه سميتو لي زافونس هما لو مونطون دي زافونس اي سوبيريور دو كابيتال سوسيال. إلا جاب الله تحقق هاد الشرط خصنا نديرو هادشي، نديرو ليه ريانتيغراسيون. كنشوفو داكشي اللي دخل به هاد لاسوسي دخل ب 2,500,000 درهم، ولكن حنا عندنا في لو كابيتال هي 2 مليون درهم. فهاد الحالة اش غادي نديرو؟ كيفاش غادي نتريتيو هاد لوبيراسيون هادي؟ كناخدو هاد 2,500,000 درهم كنضربها في 8%. دونك هاد المبلغ هما ديال لي زانتيغي هو اللي عطاوه هما لداك السيد داك لاسوسي، وغادي نقصو منه داكشي اللي اوتوريزي. كناخدو 2 مليون دو درهم ديال لو كابيتال سوسيال كنضربوه في 8%، يعني هاد الفرق بيناتهم كيعطينا 40,000 درهم. هاد 40,000 درهم خص نديرو لها ريانتيغراسيون. دوزو التروازيام كان اللي كيكون فيها لي زانتيغي دو كونت كورونت اسوسي كريديتي دو 500,000 dirhams rémunéré au taux de 15%. Le taux autorisé par la loi est de 10%. Capital يعني السوسيال هو 2 مليون دو درهم توتالمون ليبري. لو كابيتال سوسيال يعني هذا الشرط الثاني حتى هو كذلك ما تحققش مونطون دي زافونس. في هذه الحاله حنا هنا في هذا التمرين عندنا قل من الكابيتال سوسيال كما كتشوفوا هنا انه لو كابيتال سوسيال هو 2 مليون دو درهم و المونطون دافونس دي زافونس هو فقط 500,000 درهم. وغندوزو لا كونديسيون الثالثه كما كتشوفوا هنا هما يعني عطاوه لو طو ديال 15% ديال لي زانديري، ولكن لو طو اوتوريزي بار لوا هو فقط 10%. اذا كيفاش غنطريتيو هاد البروسيون في هاد لوكا هادي؟ غادي ناخدو هاد 5,000 كنضربوها في هاد 15%، كنقصو منها 5,000 كنضربوها في لو 10% لو طو ديال 10% اللي هو اوتوريزي، يعني وكيعطينا واحد لا ديفيرونس ديال 25,000 درهم. هاد 25,000 درهم خص نديرو لها ريانتيغراسيون. داكوغ. فالكاتخيام كا اللي كنلقاوها في لي زيكزيرسيس هو انه يعني كيقول لك لي زانتيغي دو كونت كورونت اسوسي كريتي دو 2,500,000 dirhams rémunéré au taux de 15%. Le taux autorisé par la loi est de 10%. Capital social totalement libéré. الحل الرابع كيكون عندنا الشرط الاول يعني ما تحققش، يعني كيكون عندنا الكابيتال توتالمون ليبري، ولكن كيكون عندي لي دو كونديسيون الاخرين متحققين. دونك في هذه الحاله اش كنديرو؟ كناخذوا هاد 2,500,000 درهم كنضربوها في 15%. داكوغ، كنقصوا منها 2 مليون درهم نضربوها في 10%. لو طو ديال 10% اللي هو اوتوريزي، وكيعطينا واحد الفرق ديال 175,000 درهم اللي خصنا نديرو ليه ريانتيغراسيون. داكوغ، خصنا نديرو ليه ريانتيغراسيون، يعني ما عندناش الحق ندخلوهم في لي شارج تاعها. يعني هما هادو كاع اللي كان اللي كيكونوا في لي زيكزيرسيس، باش يعني الا دوزتي كاع هاد لي كادو فما عادش تلقى لي بروبليم يعني في التمرين تاعك ولا في اللي كتلقى معاهم. يعني كنتمنى انا هاد الباخي تكون مفهومه، يعني عاودوا لا فيديو عاودوا مزيان، يعني حتى تمكن ان شاء الله من فهم هاد لي زانديغي دو كونت كورونت اسوسي مزيان. ندوزو لحاجه اخرى اللي هما لي روتوني à la source sur les intérêts financiers reçus lorsqu'ils sont déclarés au montant net. فبالنسبه لي روتوني à la source ديال les intérêts، فغالبا هاد لي زانتيغي هادو غالبا ما كنلقاوهم ديال 20%، لانه بالنسبه لي زانتيغي اللي كيكونوا لي زانتيغي يعني واحد الغوفوني فيكس هما اللي كيتسموا لي زانتيغي كيكونوا جوج ديال لي طو، كيكون لو طو ديال 30% و لو طو ديال 20%. بالنسبه لو 30% فهو ليبيغاتوار،
يعني كتكون لا سوسيتي يعني ما كتديكلاريش بلي دونتيفيكاسيون فيسكال تاعها، ولكن في 20% يعني كيكون نون ليبيغاتوار في الحاله اللي كتديكلاري لا سوسيتي بلي دونتيفيكاسيون تاعها، يعني كتعطي ليك سوسيتي اخرى لي دونتيفيكاسيون فيسكال تاعها. في هذه الحاله داكشي علاش كتنقصي هذاك 10% اللي كدير ليه الغوتوني على السورس. الى غوتوني على السورس بمعنى حنا بلي كدي معنا واحد الربح، مثلا كتحط عندنا حنا واحد المبلغ ديال الفلوس، وهذا المبلغ ديال الفلوس كتاخذ عليه واحد الفائده، واحد الغوفوني فيكس، واحد الربح. داك الربح اللي خديتي اللي ربحتي من ديك لا سوسيتي كنقطعوا لك منها 20%. مثلا انت ربحتي معنا 5000 درهم ديال الربح، كنحيدوا لك 20% من هذا الربح. هذا 20% هو ديال ليطا، بحال الضريبه على داك الربح. داكور، يعني اذا مثلا ربحتي معهم مثلا 5000 درهم، قطعوا لك داك واحد 20%. داك 20% اللي خداو لك اللي داروا لك ليها الغوتوني على السورس، كاين اللي كيجي مثلا كيدخلها في لي شارج، كيقول لك داك 20% اللي لا باردون كيمشي يعني في لي برودوي تاعهم اللي كيقول لحقاش دوك لي برودوي خص يبينهم، سي لي برودوي فينونسيير خاص يبينهم، كيمشي كيديكلاري بلو نيت. اشنا هو النيت؟ هو داك المونطون بغيت داك 5000 درهم كينقص من هذاك 20% كتعطيه لو نيت، يعني الربح الصافي اللي ربحو. لا، في هذه الحاله كتقول لك ليطا انت غديكلاري لينا المونطون بغيت، يعني ديك 5000 درهم اللي ربحتي كلها، واخا حنا حيدنا لك 20%، داكوغ، واخا درنا لك الغوتوني على السورس ديال 20%، ولكن انت داك 20% امتى غادي تنقصها لينا؟ ما غاديش تنقصها حتى تحسب لامبو سور لا سوسيتي، حتى اللي الاخر في الاخر ملي كتحسب الضريبه اللي غادي تخلصها لا سوسيتي، انت كتحسب ليس فينال ليس دو، داكو، عاد غادي تجي غادي تنقص لينا ديك 20% اللي درنا لها الغوتوني على السورس، ياك، اللي كتعتبر بحال لو كريدي دامبو. داكور، بحال انت في هذه الحاله كتقول لي طا ملي كتحسب ليس كتقول لي طا بلاتي راه كانت تسالك واحد 20% اللي قطعتيها ليا في دوك لي زانتيغي. داكور، اذا كتاخذ داك ليس اللي عندك كتنقص منه هذا 20%، والباقي الا جاب الله يعني خرج لك واحد العدد اللي هو موجب، يعني خاصك تخلص. الا خرج لك يعني واحد العدد اللي هو سالب، يعني دونك هذا واحد الكريدي دامبو اللي غادي تنقصو في العام الجاي عاوتاني. داكو، اذا بالنسبه لي زانتيري، يعني لي زانتيري فينونسيير خصهم يديكلاراو بلو بروت. الا جاب الله ديكلاراو بلو نيت، داكوغ، الا جاب الله ديكلاراو بلو نيت فكناخدو داك الغوتوني على السورس كنحطوه في لي ريانتيغراسيون. داكوغ، بحال اللي قلتي في هذه الحاله كنزيدو لك لي برودوي، لانه نفس المعنى. الا جاب الله نقصات بالنسبه لي، علاش حنا كنديرو لي ريانتيغراسيون كنقصو لك لي شارج. دونك في هذه الحاله لا سوسيتي يعني كتطلع لي ريزولتا وبنفس لو سونس. داكوغ، الا زدنا لك لي برودوي في هذه الحاله فكتزاد لو ريزولتا. دونك حنا بلاصه ما نزيدو لك، لحقاش بلاصه ما نزيدو لي برودوي اش كنديرو لك؟ كنقصو لك لي شارج، كنقصو لك داك المونطون اللي خاصك في البرودوي كنقصو لك في لي شارج. داكوغ، داكشي علاش حنا كنقصو لك داك 20% ديال الغوتون على السورس كنحيوها لك في لي شارج. الا بالله جاب الله ديكلاريتي لو نيت خاصك ديكلاري لو بروت. D'accord. Donc, les amortissements du véhicule de tourisme. Si la valeur origine TTC est supérieure de 300 000 dirhams et le taux est supérieur de 20%. Les amortissements, يعني normalement, les moyens de transport ou les véhicules اللي كيكونوا عند l'amortissement عند عند l'entreprise كيديروا لهم واحد لامورتيسمون، يعني كتامورطا كتنقص لا فالور تاعو. دونك هاد لي زامورتيسمون اللي كنديرو حنا يعني لي دوطاسيون دامورتيسمون اللي كندخلوهم في لا كونطابيليتي ne sont pas déductibles si la valeur d'origine ديال داك الفييكول اللي شرينا، داك الفييكول دو توريزم،
يعني خصنا نكونو شويه اتونسيون مع لي تيب ديال لي فييكول سولمون لي توريزم سولمون لي فييكول دو توريزم. يعني مثلا ان فييكول دو توريزم بحال مثلا كيشري لا سوسيتي كيشريو شي طوموبيله مثلا غاليه شويه، تقدر مثلا الطوموبيله كدير حتى 30 مليون سنتيم، يعني هذه بالضبط ماشي ديال الخدمه يعني ديال التوريزم، ولكن كيستعملوها في المصلحه ديال لونتربريز، ولا كيتنقلوا بها من اجل مثلا يقضيو المصالح ولا الحاجيات تاع لا سوسيتي. دونك هذه كتعتبر لو توريزم، ولكن لامورتيسمون تاعها سي بوسيبل، يعني مسموح ندخلوا لامورتيسمون تاعها في لا كونطابيليتي ديال لا سوسيتي، ولكن بشرط انه لا فالور دوريجين تاعها ما تكونش فايته 300,000 درهم. داكوغ. وحتى لو طو ديال لامورتيسمون خصو ما يكونش فايت 20%. اذا عندي واحد المثال هنا باش نفهمو مزيان. مثلا واحد الانتربريز كدير لامورتيسمون ديال واحد الفييكول توريزم، واحد الفييكول عندها داكوغ دو توريزم، كدير يعني لامورتيسمون ديال 25%، يعني وهاد لا فالو وهاد الفييكول اكيز بور 320,000 درهم تي تي سي. دونك حنا عندنا غير 300,000 هي اللي اوتوريزي، وعندنا 20% هو اللي اوتوريزي. كيفاش غادي نطريطيو بحال هاد لوبيراسيون هادي؟ عندنا غادي ناخدو هاد 320,000 درهم غنضربوها في 25% ياك، وغادي نقسم منها 300,000 فوا 20% اللي هو اوتوريزي. هاد لا ديفيرونس هذا اللي عطاتني ديال 20,000 خصنا نحطوه في لي ريانتيغاسيون. داكوغ. وحاجه اخرى بغيت نشير ليها هو انه بالنسبه لهاد لي زامورتيسمون راه يقدر مثلا في لي زيكزيرسيس يقولوا لكم لي غودوفونس، يعني بحال لي زامورتيسمون بحال لي غودوفونس دو كريدي باي، حقاش كلهم كيتعتبروا يعني كوم شارج. لانه مثلا الا خديتي شي فييكول دو توريزم اكثر من مثلا كدير 700,000 درهم، فوالا راه لي غودوفونس تاعها راه يقدروا يكونوا طالعين بزاف ديال لو كريدي باي. داكوغ. لانه ماشي بالضبط نتسناو يقولوا لنا قسم كاينين شي لي زيكزيرسيس بالضبط يعني كيحطوا فيهم لي غودوفونس ديال لو كريدي باي، وبنفس الطريقه ديال اللي تريتينا بها هذه ديال لامورتيسمون نفس الشيء كذلك غادي نديروه مع دوك الحاله ديال لي غودوفونس. داكوغ. ندوزو دابا لي دوطاسيون او امورتيسمون دي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل. بعض المرات يعني كيداروا الاخطاء في لا كونطابيليتي، كنديروا لا دوطاسيون او زامورتيسمون لي زيموبيليزاسيون اللي هما نو امورتيسابل، بحال مثلا بحال لي تيغان، بحال لي فونت كوميرس، بحال لي تيتر. هادو ما كنديروش لهم، هادو ما كيتامورطاوش يعني نو امورتيسابل. دونك بعض المرات كيدار هاد الخطا وكيدار لهم لا دوطاسيون. دونك هاد الخطا خاصو يتصحح، وهاد المونطون هذا خص نديرو ليه داك المونطون ديال لامورتيسمون اللي دار لهادو، اما لي تيغان، اما لي فونت كوميرس، اما لي تيتر، خاص يعني يتريانتيغرا داك المونطون، نعاود نديرو ليه ريانتيغاسيون. كذلك les dotations aux provisions, les dotations de les provisions, si la dotation non individualisée est précisée, la dotation pour les risques assurables, dotation pour immobilisation amortissable. يعني la dotation de la provision يعني كنديروا ليه الريانتيغاسيون في حالة إلا كان هاد la dotation هادي non individualisée et précisée. مثلا كنديرو مثلا البروفيزيون لواحد الكليون ما غاديش يخلصنا، داكوغ، ولكن هاد الكليون هذا خص نحددوه، نقولوا مثلا كليون كمال ولا كليون، يعني نحددو هاد الكليون شنو هو هاد الكليون. ما غاديش نديرو حنا كليون ديفير نقولوا واحد الكليون صافي ونوقفوا، نعرفوا ونحددو شكون هاد الكليون هذا، داكوغ، باش يكون هاد البروفيزيون هذا مقبول. لانه صراحه لي دوطاسيون دو بروفيزيون ما خصش لا سوسيتي يعني هذه فرصه لها باش انه تكونفلي لي الشارج تاعها شويه، ولكن خاص تحدد بالضبط هاد لي دوطاسيون يعني يكونوا بريسيزي. داكوغ. عندنا لي دوطاسيون بور دي ريسك اسيغابل، يعني بعض المرات كيديروا لي بروفيزيون لشي حاجه اللي هي يعني غادي معروفه غادي توقع. مثلا نشوف واحد المثال، عندنا واحد المثال هنا، مثلا هنا provision pour congé payé، d'accord، يعني في هذه الحالة راه هذا يعني راه الكونجي راه بيي، يعني هذا واحد دوطاسيون شي حاجة اسيغابل غادي طرا، الكونجي راه كيكون مخلص، داكوغ.
ولكن بروفيزيون بور غارانتي دوني او ان كليون. انت عطيتي لواحد الكليون واحد غارانتي، عطيتيه غارانتي ودرتيه بروفيزيون، راه غارانتي راه انت تتحمل المسؤوليه ديالك. يعني هادشي راه يعني اسيغ ولا شي يقدر مثلا يوقع، يقدر يكون شي خلل في داك يعني داكشي اللي بعتي لداك الكليون يقدر يرجع ليك، يعني الغارانتي كتعطي هذا يعني يقدر يوقع اسيغ. وعندنا كذلك دوتاسيون بور ايموبيليزاسيون امورتيسابل، شي حاجه كداري لها لامورتيسمون ودرتي انت عليها لا بروفيزيون. يعني مثلا ماتيريال دو ترونسبور كيدار ليه لامورتيسمون، انت ماشي درتي ليه لا دوتاسيون دو بروفيزيون، خاصو يدار ليه لا دوتاسيون دامورتيسمون، سي با ماشي لا دوتاسيون دو بروفيزيون. داكوغ. هاد الاخطاء اذا كيكونوا خصنا حنا هاد المونطون هذا الى تحقق واحد الشرط، الا ما تحققوش واحد الشرط من هاد الثلاثه، دونك خص هاد المونطون هذا نديرو ليه ريانتيغاسيون، نعاود نغيانتيغيو. Réintégration de montant de la TVA si la charge est déductible en hors taxe mais il est comptabilisé en TTC. بعض المرات كتكون شي حاجة كيكون شي حاجة خصنا نديروها ندخلوها في لي شارج بالتي تي سي، حنا كندخلوها لور طاكس. إلا داك الموضوع سي لا شارج اي ديدكتيبل اون طاكس مي كونطابيليزي اون تي تي سي، يعني شي حاجة عفوا باردون، يعني شي حاجة كتكون اون طاكس ولكن حنا كندخلوها اون تي تي سي، كديرها الشاد مارشانديز ولكن كديرها اون تي تي سي، كيكون هذا الخطأ. دونك خص داك المونطون داك التيفيا داك المونطون تيفيا خصنا نديرو ليه ريانتيغاسيون نحيدوه. ou les charges constatées d'avance. Les charges constatées d'avance فكنديرو في الريغولاريزاسيون، يعني les charges ne correspondent pas يعني l'année antérieure، دونك خاصنا نديرو ليه يعني خاصنا نفرقوا داك لا شارج. يعني لا شارج اللي مثلا كيكون هادشي بزاف في لاسيورونس مثلا كيبدا من اكتوبر من اكتوبر 2017 مثلا حتى اكتوبر 2000 حتى سبتمبر 2018. داكوغ. دونك خصنا احنا ندخلو لي شارج ديال هاد العام ندخلو فيهم فقط ديك 3 موا من اكتوبر حتى نوفمبر حتى ديسمبر. داكوغ. يعني ما ندخلوش دوك لي موا ديال 2018 في هاد العام كامل، لا خصنا نفرقوا لي شارج ديال كل عام خاصو يعني يكونوا فيه لي شارج اللي متعلقين به، هادو هما لي شارج كونستاتي دافونس. داكوغ. هادي الشارج كونستاتي دافونس هما اخر اليمون من لي ريانتيغاسيون. ندوزو ان شاء الله في لا فيديو الجاي باش نهضروا على لي ديدكسيون.